يا الجزائريين، نهار تبون أعلن عن مشاريع تاع تحلية مياه البحر ومشاريع بزاف تخص الماء في الجزائر. البراتيش ناضوا يضحكوا علينا وقال لك شوف شوف، أما يخموا في الماء، قال لك هذا هو المستوى تاعهم، يخموا برك في الماء. يا وش حال ما خطرة يا البراتيش، نقول لكم ما تتهوروش، لأنه أي حاجة تحبوا تلصقوها فينا يا سبحان الله تصرى لكم أنتوما. والخطرة هذه الجفاف، حتى الجفاف حكمهم. طالب صغير برك من عند خوكم شرف الدين، كامل يا الجزائريين، خليوا اللايكات تاعكم، خلي اللايك تاعك خويا الجزائري، لانه البراتيش راهم متحاميين على القناة بالسينيال. وما تنساوش دايما في التعليقات افتخروا بالجزائرية تاعكم. المهم، ازمة الجفاف اللي راهي في مملكة البرتوش خطيرة جدا، لدرجة انه ولاو يسقيوا الخضرة تاعهم يا خاوتي بمياه تاع الزيق وحاشاكم. والله كيما نحكي معاكم، وهذه الحاجة اللي خلات الدول الأوروبية من بينها إسبانيا تطيش المطيشة تاعهم، قالوا لهم لأنها مسمومة، لأن المياه اللي سقيتوها بها غير صالحة. راني خايف برك يحصلوها فينا خاوتي، نعرفهم يديروها، يقول لك الجزائر هي من تسببت في الجفاف والجنرالات وكذا. شوفوا خاوتي، زراعته القاحلة يسير المغربي عبد الرحيم متحسرا، وهو الذي كان يستعد سابقا في مثل هذا الوقت من كل عام لحصاد موسم الربيع. أما الآن فالأرض جرداء ولا توجد علامات على الحياة فيها بسبب الجفاف الذي أنهك البلاد للسنة السادسة على التوالي. يا جدك جفاف جامي صرا يا خاوتي، الأرض اتشقت بسبب الجفاف، ومن بعد يجيو يحكيو علينا احنا الجزائر. الحمد لله حنايا النور راهي تصب، ولا المطر ولا الشتاء، صادي بون كل واحد كيفاش يقولها، بصح الدعوه راهي تمطر خي. هكذا خاوتي، باش تعرفوا بلي ربي سبحانه يمد على حساب النيات وعلى حساب القلوب. كنا كنديروا كلشي، كنديروا الفول، داز، حمص، فرينه، القمح، جبانه، كلشي كيجي عندنا في البلاد، كاينش حاجه ما كنديروهاش ما كتجيش. كلشي دابا لا، بدات الامراض، كيقولوا الفول ماشي راخ، الوتاد هادي ديك، قايله كانت تحاربوا حتى دابا ما بقى لا فول لا فوليه لا دسله، حتى حاجه ما بقاش بغات. الجفاف الشتا قليله ديما كتصب كانت في. شفتوا يا المحللين الاقتصاديين، لو كان ركزتوا على الاقتصاد تاع بلادكم، لو كان خرجتوا من ازمه الجفاف هذه، لو كان ميمي 6 دار لكم استراتيجيه مليحه للحفاظ على المياه، لو كان ما دخلتوش في الازمه هذه. لكن انتم ماكمش رجال وما تقدروش تقولوا له باللي انت هو المشكل تاعنا. يصدقوني البرتوشي الان الماء اللي يشربوا ماهوش ما صالح للشرب. تبعوا الفيديو حتى الاخر. الاول كان الجبده في الاول ديال العام ولا في الاخر ديال العام، مؤخرا صافي الجفاف، كنقولوا صمم علينا الجفاف. حال عبد الرحيم كحال آلاف المزارعين الذين تأثرت أعمالهم بسبب الجفاف، ما دفعهم لتقليص المساحات التي يزرعون فيها. ما كاينش الجبنة، المياه الجوفية ما كاينش، الدولة عاد أزمة ديال المياه، السدود هذه ما عندوش فلاح، هذا فلاح بروحو بواحد فرنسا وشايده ما عندو والو. المغرب لا يعاني فقط من قلة تساقط الأمطار التي دمرت الأراضي الزراعية، وإنما أيضا من جفاف سدودها، فيما اتخذت السلطات عدة تدابير لمواجهة الكارثة، من بينها تقليص نشاط الحمامات الشعبية ومحطات غسيل السيارات في عدة مدن بهدف ترشيد استهلاك المياه. يا جدك في مملكة البرتوش يا خاوتي، نعم الحمامات وقفوهم، غسيل السيارات وقفوهم، ياو قريب الدوش في وسط المنازل تاعهم يوقفوهم، ومن بعد يقول لك وحنا ودابا وعندنا اقتصاد وكذا. لو كان جات صح عندكم دوله، والدوله هذيك تسير بشكل مليح، لو كان راهي حافظت على المياه، لانه حتى تسيير المياه فيه طريقه، فيه استراتيجيه، ماشي هكذاك برك. راح نبين لكم الان يا خاوتي فيديو خطير جدا، تشوفوا البرتوشي الماء اللي يشربوا، نوعيه الماء اللي راهو يشربوا الان. بالك تاع الزيكو خير منه والله. تفرج خويا الجزائري، تفرج جا روبيني. دابا حنا في اكادير هكا، ها الروبيني ديال الماء غادي نحبس، ولا غادي نسد الكاميرا باش نمشيو نتيسيو داك الماء ديال الروبيني اللي جبنا. راح يتستي الماء هذاك اللي جابوه كيما نقولوا من العين. نسد الماء، اتونسيون، ليسمو باسي، ميرسي، ليسمو باسي. زيد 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 زيد، هاتو اوراق كامز، حيد غيكا حيد، اش كتسوس فيها؟ منزل ما كاين. هلا باراي، هاتو اوراق كامز، هلا باراي،
باش نتستيو الماء ديال الروبيني ديال اكادير، داكشي اللي كنشربو. هذا سانتيستور ديال الماء، تيسينا الماء غنغديو باهيه. بالك وبرك تتهمونا حنايا باللي اللي درنا لكم ازمه الجفاف وكذا، نعرفكم نعرفكم كيفاش مخدومين يا البراتيشه، كيما تلقاو بها وين اتهم الجزائر والقدام، هذه هي خدمتهم خاوتي. ديال سيان فيتن اويا دابا غادي نعاودو الماء ديال السيان. ها هي السيان، المهم كاع ديال القراي. دابا السيد اذا شكري الاخر دونك راه درنا خدمنا لو تيستور. دابا هذا الماء ديال الروبيني. تفرجوا يا خاوتي تفرجوا، تقول راهم يشربوا في فلاتاي بالخبز. كيعطي ان شوك الكتريك سخون وكيبين لك النسبه ديال الماء اللي مزيان تشرب داك ديال الروبيني والاملاح المعدنيه وداك الكالكير والحديد داكشي كاع اللي كيجي في مع الماء كيطلع لفوق. دابا ها هو الماء ديال الروبيني، شتي دابا الماء ديال الروبيني. انعم يا خاوتي كيما راكم تشوفوا هذا هو الماء اللي يشربوه، كارثه صدقوني للحيوانات وعيبة تمد لهم ما كيما هاك، تحطوا قدام الحيوان ما يشربش منه. الله فيه مين با مين با مين با 10% اللي مزيانه للشرب، ما باقي هادو الاملاح المعدنيه هادي ما باقي كلشي لصق. وشوف الفوق على الكالكير وانا باش يبان مزيان باش غادي يبان فوالا، هذا الكالكير والحجر والحديد والتخليق وكذا داكشي اللي دابا غادي نسيو ديال الماء ديال القرعه. اختارينا قرعه السيال بون ما كان مشكل. ها هي كي السيال كي اسيدي عليه كي باعيه كي جميع امانك وكلشي حتى انت واحد يفلكي هكا. دونك كاين واحد النوع ديال الماء اللي قال لك هو مزيان كاع. دونك دابا سينا الماء ديال القرعه اللي كنشريو بخمسه سته دراهم في الحانوت، صافي دير اللي بيان فيلتري فيه 10% ديال الماء اللي عادي وما باقي الاملاح المعدنيه اللي لوكور ديالنا محتاج بها وداك النسخ ما كاينش بالنسبه للماء ديال الروبيني. دابا هاد الماكينه صافي كلنا كتبين داك العيب اللي كاين في الماء ديال الروبيني. كما شفتوا يا خاوتي كارثه باتم معنى الكلمه، والعجيب والغريب في الامر انه بعد ما يكمل الفيديو هذا يقول عاش الملك. والله كيما نحكي معاكم يا خاوتي، هذا هو واش راهو صاري في مملكه البرتوش، الجفاف والحاله ما تعجبش، والمشكل انه مازالوا يعسوا الجزائر ما يطلقوناش، يعسوا الجزائر يحكيوا على الاقتصاد الجزائري يحكيوا على الاستراتيجيات الجزائريه، عايشين حياتنا يا الجزائريين صدقوني عايشين حياتنا. شفتوا لما كان رئيس الجمهوريه يحكي على حكايه تحليه مياه البحر وحكايه انه راح يدير مشاريع في الماء وكذا ويركز على المياه، بزاف من البراتيش ضحكوا علينا. انعميه ضحكوا علينا، الحمد لله الحمد لله حنايا الماء عندنا بارتو، حبيتوا ولا كرهتوا يا البراتيش، لانه كما قلت لكم نعاودها لكم يا البراتيش، ربي سبحانه يمد على حساب القلوب، والحمد لله حنايا قلوبنا كجزائريين بيضاء، مانا حاقدين على واحد ما والو، حنا نردوا عليكم برك يا البراتيش كما تدين تدان من الاخر. ما تنساوش برك يا خاوتي افتخروا دائما بالجزائريه تاعكم، صدقوني بلادكم ما كانش كيفها، حب من حب وكره من كره، تحيا الجزائر اليوم وغدوه. هاي السلام عليكم خاوتي.